اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نبرأ من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك فاحفظنا. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء وأنزل علينا السكينة والشفاء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا